بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم متابعينا الكرام ورحمة الله تعالى وبركاته. زغبي المفروشات متواجدين في ولاية سطيف، عندنا محل في لاندريولي تولاري تاع طريق، وعندنا محل في بوعروة en face المكتب موبيليز فوق الجيزي. L'essentiel خاوتنا جبنا لكم سلعة تاع العيد ما شاء الله، les prix imbattables، نقصنا لهم في السومه. نجيب يا اخي سلعة لوزي الله يبارك، سلعة fort هذه. ها متر و50 على مترتين و10 tapis، ومنا antidérapant anti-tache تاع عمي بريلاند هذه. روعه روعه، وري لهم les couleurs نجيب. كش وحده تعجبها حبه ولا دير لنا capture. خاوتنا بارطاجيو لنا هذا الفيديو الله يحفظكم. الوالدة هذه 290. اي ذيك la couleur الله يبارك نجيب فيرسا الله غير هذه تركي، يخدم فيها هنا في الجزائر. هذه ماهيش تاع الترك، هو تركي مداير وزين هنا في الجزائر. L'essentiel خدم لكم les couleurs ما شاء الله، و le prix 290 فقط. حط ثم معليش معليش هيثم مليح. وري وري الخاوت ارواحوا خاوتنا قسنطينه سوق هراس عنابه الطارف ام بواقي جيجل. عندكم وقت تسقسيو سلعة العيد هذه نجيب. وكاينه تاع الصالون تاعها هذه فيها متر و50 على مترتين و10 تاع chambre، ما عندهاش descente de lit، دير 290. وعندنا كيفها بال descente de lit 380 هكذاك. طبق له طول نجيب عطيلو. هذه طرحناها جوج خطرات يا اخي. الكمية كاينه خاوتنا، هاي الكمية منه. يحب يدي بزاف والله يعيط لنا في ال numéro مش مشكل، نعطيو له نزيدو نقصو له شوية. بصح اللي يدي زوج ثلاثة أربعة، الكمية 100 حبة 200 حبة نديرو له prix يا أخي نجيب. حبة 290. كاينة هذه ثاني marbré في ال nouveau الله يبارك les couleurs. شافوا الفيرساس وكل خدمهم جدد هذو 2022، هذو les couleurs نجيب. هما normalement ينظروا في 23 شغل اكتيفا هو برك. شوفوا خاوتنا الفيرساس واش بيه الله يبارك. كل واحد تعجبو حبه والله يدير لنا capture برك، capture ولا capture نجيب، capture تاع طوموبيل و capture تاع التليفون. L'essentiel ارواحوا خاوتنا مرحبا بكم، ارواحوا عند عمكم الزغبي ينتهلا فيكم ينتهلا فيكم، نرحبوا بكم ونقوموا بكم. مش في الاسعار، الاسعار prix fixe يا اخي هيثم. الاسعار déjà تهلينا. الاسعار ها هنا نديرو لكم les prix، حنا ندرسوا les prix، نطرحوا السلعة ونبداو نطلعوا ونهبطوا في les prix حتى نطيحوا لكم في les prix اللي يساعدكم. شوفوا دي couleur الله يبارك واش بها يا سبحان ربي العظيم. Serpent هذا نجيب، serpent الله يبارك. هذا serpent في الباج، بالك serpent تاع الترك هكذا مخدوم. ها هاي جات الكبيرة خاوتنا متر و80 ولا متر 82 تاع الصالون اللي كانت تدير 550 650 750، عمكم الزغبي 480 نجيب 480. اعطي لهم يستاهلوا، لا 550 لا عمي بلا لا والو. Vive عمي بريلان. اسمح لنا عمي السلطان، قال لك الزباين يحبوا الاسعار، احنا خاطين 400 قد قلنا نجيب 480 فيها متر و80 على متر 82 تاع الصالون. Les couleurs شابين حلوين بزاف نجيب، les couleurs لوزي لوزي و480 فقط. سلعة العيد هذه خاوتنا. صحة فطوركم، on sait jamais ننساو وتصوموا ان شاء الله تكملوا رمضان بالصحة ولهنا. On sait jamais بصح نزيدو نديرو فيديو تاع العيد هذيك في عرفة، نديرو فيديو كل يوم، نديرو لكم فيديو كل يوم. دخلت سلعة بضاعة، دخلت قوة، دخل ثاني ال tissu كاين ب couvre canapé. L'essentiel دوك العشوة نزيدو فيديو ثاني نجيب couvre canapé دخل، Couvre canapé طبق له طول couvre canapé واللي يقول له شورا ثاني كاين. شوفوا ال noir ثاني، ال noir بال marron ما حصلتش هذه، ال noir بال marron نجيب في ال nouveau هذه تاع حريم السلطان هذه. وكاين في الليكس، تحبوا الليكس الجلد من تحت، انا جبنا لكم ثاني دوك نوريو لكم. هذه 480 متر و80 متر 82 تاع الصالون. قيل فيديو خير من live نجيب، فيديو خير. من اليوم نديرو les vidéos ساعات نديروهم live. ساعة live. ساعات نديروهم live. كنت قريب راح نقول لهم ما طلعوا انا هنا ما يطلعوش يا اخي نجيب، بعدوا يطلعوا، طلعوا براحتكم هنا مش مشكل. Même في اليوتيوب عندنا chaîne في اليوتيوب زغبين المفروشات، كتبوا زغبين المفروشات تطلع لكم. عندنا وقت ما طلقناش les vidéos. العشوة يعلمني طفل خويا برك كيف نطلق ونولي نطلق لكم في هو موش قاعد يا اخي نجيب. دوك هذه تاع اليوتيوب انا نحكمها مش مشكل، من الفيسبوك لليوتيوب. بصح الانستغرام والله ما نعرف له نجيب، خلي من بعد الزباين ينعتونا كيفاه. كاينه هذه ثاني blanc بال noir، ثاني شابه، الله يبارك. شحال قلنا السومه تاع هذه نجيب؟ 480. عاود ذكرهم بالاسعار ديما نجيب. بالمحلات ثاني متواجدين في ولاية سطيف. la livraison ما عندناش، عندنا محل في لاندريولي توال l'arrêt تاع عين طريق، هنا قراب البسكره الماليزيا. l'essentiel جيناكم في ولاية سطيف في بلايص روعه، وان شاء الله ندرسو ممكن نروحوا لعنابه نجيب، parce que عندنا les clients بزاف من الشرق. كاينه ال rose هذه rose شابه، شوف فيها بوكي تاع ورد صغير في النص، جاية unique، très bien. هذاك تاع الجلد تاع عمي سندس هذه، هذا l'usine واسمه سندس. اشفى علينا نجيب، هذا démarrage جديد ولا قديم؟ جديد نجيب. بصح هذه خاوتنا هذه جلد، ها هذه من تحت جلد، هذه في ال premier choix، هذه اللي تلقاوها غالية خلاص. دوك حنا نريبوكم السومه، مش مشكل. 650 قلنا l'ovale يا اخي نجيب، هاي 650 l'ovale. زيد وري لهم واش فيها les couleurs. كاينه هكذا، كاينه ال marbré، فيها les couleurs، هذو tendance كل les couleurs نجيب. tendance. وكل الله يبارك. كاينه ال gris هذه 650، وكاينه ال rond تاعها فيها هكذا متر 32 وهكذا متر و60 تجي ovale، وكاينه ال rond متر و60 متر و60 rond، وتخلط tapis couloir اللي تحبوه رخيص هذاك، وكاينه دوك نوريوكم. نجيب les prix يعجبوهم، درنا لهم des bons prix. عمكم الزغبي ناس مليح يحبكم في الله، دار لكم prix spécial تاع رمضان. كاينه هذه ال noir، فراشات، خير كبير خاوتنا، راه ولا هنا خير كبير، خير كبير، وروحوا توانا بركة كبيرة ثاني. ها في ال cuir عمي السندس مكتوب من تحت، très bien. هاي ال rond تاعها فيها متر و60 على متر و60 في ال rond. هذه شحال دير نجيب؟ 500، 500، 650 l'ovale، 650 l'ovale وال rond 500. هذه في ال premier choix. اش هيثم روح معليش انت اجبد له côté برك هو يطبقهم، معليش مش مشكل دوك نتعاونوا. وكاينه تاع الصالون تاعها دير 850، دوك نوصلوا ليها، فيها les couleurs ثاني في ال nouveau وشابين بزاف، وان شاء الله تديو منها بزاف. وان شاء الله تعجبكم بزاف. معامكم الزغبي بربي ان شاء الله تزينوا la maison. ارواحوا خاوتنا طنجة، route سيلاق، بيلار، 600، الهضاب، ارواحوا توال عمكم الزغبي نتهلا فيكم باذن الرحمن. ارواحوا لي لاندريولي ولا البوعروه هكذا كان نجيبها. دخلت المخدة ثاني تاع 300، دخلت بزاف بضاعة، دوك نديرو لهم فيديو طويل ولا غدو نزيدو نديرو فيديو ما كفاناش الوقت نجيب. كاينه هذه la couleur الزيت، كاينه الكبيرة ثاني نفس الشيء، ها في الجلد دير الكبيرة شحال دير نجيب؟ 850. 850 هذه 850. وري لهم واش فيها les couleurs، فيها متر و80 متر 82 تاع الصالون. هذه les couleurs تاعها وكل شابين وكل في ال nouveau، ومن تحت جلد ها تاع عمي سندس هذه. كاين ال beige ال noir، جبنا لكم خيرنا لكم les couleurs من فم السبع، جبنا لكم les couleurs من فم السبع، غير تحضر السلعة من الكاميون نبداو حنا نتخاطبوا، نجيب لكم les couleurs شابين. احنا السلعة نشقاولها، مش تجينا في التليفون، هذيك السلعة اللي تشرى في التليفون وكل مش مليحة نجيب. هذيك كل مش affaire، احنا نبكروا لها ونعرفوا بلاصتها، السلعة تعرفنا وحنا نعرفوها نجيب. شوفوا دي couleur واش بيه، الله يبارك، فراشات ما شاء الله، même السومه طرية. احنا كي ندير لكم prix لا نقاش فيه السعر تاعنا نجيب. ما في حتى نقاش. بصح رمضان شغل رانا عيانين. ما tellement نسهروا بزاف خاوتنا، سامحونا برك شي واحد ما ريبوندينالوش ولا يسمح لنا. شوفوا les couleurs الله يبارك، tendance وكل. دوك نزيدو نوريو لهم هذيك ce n'est pas le point وقيلا نجيبها، خلي نوريوها لهم. خلي كاينه هذه ثاني. دوكا tapis couloir الله يبارك، خلي هيثم يطبق وروح نوري tapis couloir. جبنا لكم les prix ماشي normal، les prix الارض les prix. Tapis couloir ومعاه ال rond تاعو، كاين 3 و 4 متر، 3 متر و 4 متر، 5 متر ما تجيبكمش، ما جبنا لكمش الخطرة هذه 5 متر. هيا اطلق اطلق نجيب اطلق. ها شوفوا الله يبارك، هذه مع ال rond تاعها، ال 3 متر تاعها دير 300 مع ال rond. ها 3 متر مع ال rond 300. ها وال 4 متر اللي تجيب شحال؟ 380 مع ال rond ثاني، مع ال rond. L'affaire هذه l'affaire هذه défaut نجيب حبه foncé وحبه كلير، بصح مش مشكل نقلبوها له، هذه normal، هذه no problème تولي له عادي. ها شوفوا هذه ال gris هذه، les couleurs خيرناهم لكم بالحبه. هذه مع ال rond تاعها 380 الكبيرة، 4 متر و 3 متر شحال؟ 300 نجيب 300. افتح les couleurs، وري لهم les couleurs كاع. كاينه في البيج، وري لهم تاع الريشة ثاني. هاي beige بال doré هذه ثاني شابه بزاف بال rond تاعها. ال rond فيه القطر تاعو 80، كاين ال trois وال quatre. Trois نعاود نذكركم، ال trois قلنا 300 وال quatre متر 380 بال rond تاعها deux pièces. سوما طرية، كنا نبيعوا لهم trois واحدة 300 نجيب يا اخ، دوكا نزلنا لهم ال rond شغل cadeau. ها شوفوا ال couleur هذه تاع القمره باهيه بزاف هذه. شابه شابه خوتنا، روحوا profitيو منها هذه اديو من هذه l'essentiel les couleurs كاين. ها شوفوا هذه وش باهيه، ها الله يبارك، هذه الضرب واحد حتى لندريولي، هذه من دالاس لندريولي. ها وهذه ال rond تاعها الله يبارك، و qualité يا anti-tache antidérapant، ما تزلقش هذه تحطيها في ال couloir اختي يفوت طول 5 ايام يصرى له والو. هاي تاع الريشة اللي قلت لكم عليها، l'essentiel les couleurs كاين واحد 10 ولا les couleurs. ها هذه تاع الريشة، هات ريشه خلي هكذا نوريو لهم برك، نجيب باه نactiviو شوية والله. ها كاينه هذه la couleur، كاينه هذه، كاينه البيج، كاينه ال gris، l'essentiel les couleurs. ارواحوا خيروا خاوتنا. هذه الفيرساس فيها deux couleurs، وكاينه هذه تاع الخطوط اللي تحبوها ثاني تاع الخطوط، هاي كاينه. ها ارواح اللي تشوف منها نجيب باه نactiviو شوية. دخلنا ال couvre-lit Paris تاع 470 فيه 3 couleurs. ها باري تحبوه جبنا لكم من المليح، ال premier choix وال premier choix في زوج كاينين، هزوا حطهم لهم الفوق. كاين ال rose وكاين ال blanc وكاين الباش هكذا ها ال blanc. زيد وري لهم الكابوتشينو، وهذه الكابوتشينو هذا 470 6 pièces. زيد افتح لهم هذه نجيب. هذه تاع الكريستال كانت ما كانش هي دخلت، شني دخلت غالية الخطرة هذه 590. هذه déjà الريحة راهي تنفنف الله يبارك تاع الترك هذه خاوتنا. هذه couverta ما شاء الله، هاي la couleur تاعها تحبوا تعرفوها تاع الريشة مخدومة كي من هكذا فوتوكوبي على هكذا 590. Parfumée العام اللي فات كانت رخيصة، السنة دخلت غالية خاوتنا. فيها les couleurs، فيها ال rose ال beige ال gris، كاين les couleurs ما شاء الله l'essentiel اي كاينه. زيد واش دخلنا ثاني نجيب، ارواح لي منها وري لهم السجادة les couleurs تاعها فيها quatre couleurs. سجادة دخلوا quatre couleurs، ها تاع 150 اي كاينه. وري لهم les couleurs، اطرح في الارض اطرح. ما طرحهاش، هيا روح ما عليناش، اطرحها في السما. هذه 150 خاوتنا، 150 تاع الترك تاع السلك تاع عرايس تاع مباركات تاع كلش تاع مومات ال bleu. زيد لهم الباش، كاين الباش هذه روعه خاوتنا، هذه روعه. شوفوا الله يبارك سلوكي ما شاء الله تاع تركيا، ريحه التركي مازالت فيها نجيب. تعرف الترك نجيب، تعرف الريحة تاع الترك. روح زيد وري لهم الشيف، دخل الشيف هذا وفيه les couleurs 100,000، هذا 100,000 فقط صغيرة، هذا 100,000. ها ارواح لي منا، دخلنا ال housse ثاني. ها ارواح لي ال housse، ال housse تاع البلاستيك، ها اللي ما يدخلش الماء، او كاين تاع بلاصة، ها هو الكيل تاعو. شحال نديرو له تاع بلاصة؟ هذا متر و90 على 90. والارتفاع 20 سنتيم، 25000 للحبه، 25000. وهذه ال fauteuil دخلتها، هذه راهي كاينه، هذه 3 ب 50، نقص لهم نجيب، حسبها لهم 45 دوك. 53. جبنا جربنا عجبتكم، جبنا quantité، نحسبوكم 3 ب 45، شرينا على السيد quantité او نقص لنا، انا زدنا جبنا لكم منها. زيد واش كاين ثاني نجيب؟ عندنا البرنوس. دخلنا sortie de bain، نبداو لكم بهذا تاع 290، هذا 290 sortie de bain simple، ها في زوج فوط، واحدة تاع وجه وواحدة تاع حمام. très bien. زيد كاين هكذا، زيد واش في les couleurs؟ دخلت الخطرة هذه بضاعة نجيب الله يبارك هايلة، خيرها عمك السلطان هذه. Dédicace سلطان tapis ناس البوليده. ها الروج وكاين ال beige، très bien. زيد كاين في الليكس هذا 950، فيه غير ال rose، فيه rose clair، rose foncé ومع البليغة تاعو. هز تشوف حط منه، كاينه couleur اخرى. زيد هذيك كاينه هذه، ها la couleur هذه، très bien. عاود قلب لي تشوف من vieux rose، كاينه ال rose وال vieux rose، وكاينه هذه، هذا 680. عندنا غير couleur هذيك برك تاع زوج ثاني يدخل خاوتنا. ها دونتيلا. دونتيلا يدير 16 ونص هكذا كان يجيبه. 16 و80 normal. 16 و80 ولا 16 ونص؟ 16 و80. 16 و80. المراة والراجل مع بعض. منا من هي، هذا هو. ها تعملنا من هي، وهذا وكاين تاع 750 تاع رجال. كاين هذا ال motif في les couleurs، وري لهم واش في les couleurs نجيب. كاين هكذا ال gris clair، ال gris foncé، هذا حاجة ليكس كي تهز البرنوس خويا تعرفوا تلقاه ثقيل. حاجة top. ثقيل هو الصح. ها ال gris foncé clair، فيه ال bleu، l'essentiel كاين ال motif هذا، وكاين هذا ثاني فيه les couleurs، هاي ال bleu تاعو، ال blanc، فيه les couleurs. هذا في الليكس، اللي يحب حاجة l'original هذا في l'original. Très bien. ال couette ال blanc تاع العرايسي كاينه 350. هذا الكتان تاعو والله ما شفيت واش من بلاد، قال لي نجيب. حاجة مليحه. بصح لا مس تشوف مس دوك تعرف. اختي كي تمسي هكذا tissu تعرفي السلعة. هذا وقيله تاع الهند. يكون الهند ولا باكستان. الهند ولا باكستان والله ما شفيت. هاي فيها الكيل تاعها مترتين و15 على مترتين و35. هاي كيف تجي مخيطه هكذا، سلعه لوزي. زيد سيلين دخل ثاني خاوتنا، هاو كاين منو غدوه متوفر في المحلات الاثنين. اليوم. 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 اليوم الفيديو دوك نطلقوه نجيب. هذا فيه ال rose، عندنا ال rose وال beige برك، عندنا غير deux couleurs. ها وين تعرفوا الاسم تاعو، هذا واسمه باباتيا، هاو كيف مخدوم. ها الزيت هذا واسمه لال، هذا لال لال تلقاه مبدل عليه. ها شت الريشة كيف مبدله. Différent. Différent من تحت مبدل. الزيت هذا واسمه سيلين. ماشي سيلين. شنو؟ رانا هذا. رانا. هو كل سيلين شنو les motifs مسمينهم. هذا في l'original يدير 1180 يا اخي نجيب. 1180. 1180. وهذا وشني واسمه هذا؟ هذا واسمه نرجس. هاو الاسم تاعو من هنا نرجس. نرجس هاو كيف مخدوم. هذا يدير 1180 نجيب. كان غالي 12 ونص، انا نقصنا لكم مع رمضان ومنا والعيد ومن بعد العراس ومنا، l'essentiel انا نقصنا لكم خوتنا الجرزي. وعندنا الجرزي نجيب. علاش تقولوا الزغبي يخدم غير الليكس والله. ها اوكي الجرزي هذا تاع العرض، حل لهم تشوف انا نجيب يشوفوا. هذا الماطله العرض تاعها 90 عندنا يدير 35000. ها شوفوا واش عريض الله يبارك. ومن الخشين، هذا من الخشين في القاطفة طيش تشوف. هذا يدير 35 وهذا 25000، هذا 25000. راكم تلقاو ال prix قل بصح الطول يجيكم صغير تعاودوا تقلبوه. هذا تاع مترتين وعشرة، هذا مولاه ما يخدع ما والو. هذا يدير 25000. عندنا في la couleur هكذا، وعندنا l'ancienne couleur تاع بكري هذيك. L'ancienne couleur هذه ها ال gris، هذا 25000 فيه مترتين وعشرة طول. زيد دخلتنا الفيريزاري 13 ونص. عندنا couleur واحدة غير ال grenat برك ياخ، عندنا غير ال grenat. هيثم هذا واش كاين سلعه نجيب هذيك تاع غدوه نديروا لهم فيديو عليها. L'essentiel خاوتنا دمتم في رعاية الله وحفظه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.